Salam, j'espère que تكونوا bien. Alors اليوم راح نكملوا لي كور تاع لا بيولوجي فيجيتال. دونك حنا باش نسهلوا على رواحنا لا بيولوجي فيجيتال راح نقسموها لدو شابيتر. عندنا شابيتر 1 وعندنا شابيتر 2. في الشابيتر 1 راح نقراو لا غاسين لا تيج ولا فلور. يعني حنا باش تجينا سهله راح نديروهم 3 كور، يعني الكور تاع لا غاسين والكور تاع لا تيج والكور تاع لا فلور. وفي كل كور راح يكون كاين شحال من فيديو. وكي نكملوا هذه راح نروحوا للكور للشابيتر 2 ونقراو فيه لا فيكونداسيون. يعني حنا اليوم راح نبداو بالكور الاول واللي هو لا غاسين. دونك راح نبداو حنايا اليوم بلا غاسين. Alors la racine se présente généralement comme la prolongation souterraine de la partie basale de la tige. يعني نجمو نقولوا باللي لا غاسين هي الامتداد تاع لا تيج ولا تاع الجذع في الارض. Elle représente l'organe soutien pour fixer la plante au sol. يعني هاد لا غاسين تمثل لنا العضو الاساسي باش يعني يثبت لنا النبته في الارض. دونك بسبة لا غاسين ولا بفضل لا غاسين لا بلونت تنجم يعني تمتص الماء وسيل مينيرو ainsi que le stockage des réserves nutritifs. يعني لا غاسين تنجم تستوكي لنا يعني المواد المعدنيه هكذا. Donc la plupart تاع les racines sont souterrains mais il existe aussi des racines aériennes. يعني احنا la plupart تاع les racines نعرفوهم بلي جايين تحت الارض. مي كاين دي راسين واحد اخرين يعني كا بارتيكولي وين لا راسين ما تكونش كاينه تحت الارض، يعني تكون كاينه فوق الارض. دونك البوان لو بلوز امبورطون في لا راسين اللي هي عندها جيوتروبيزم بوزيتيف. يعني لا راسين توجور من يعني تنمو ولا تكبر تنمو يعني للتحت تحت الارض، يعني جامي غادي نشوفوا لا راسين يعني تطلع لفوق من جهه الشمس، توجور تجي العكس يعني تهوت تحت الارض. دونك حنا لهنايا عندنا دوك راح نروحوا لي ديفيرون تيب تاع لي راسين. يعني حنا عندنا 3 تيب تاع لي راسين ولا زعما لي برينسيپ تاع لي راسين. عندنا 3. عندنا لي راسين بيفوتونت واللي هي لا راسين برينسيبال اي بوكو بلوز امبورطون كو لي راسين سيكوندير. يعني لا راسين برينسيبال تكون عندها اهميه كبيره على لي راسين سيكوندير، وهذه نسيبوها عند الديكوتيليدون بزاف. وعندنا تاني لي راسين فاسيكولي impossible de distinguer la racine principale des racines secondaires. يعني في la racine fasciculée ما نطيقوش نفرقوا ما بين racine secondaire ولا racine principale، وهذه نسيبوها عند المونوكوتيليدون. النوع الثالث تاع la racine اللي هي لي racines adventives واللي هي الجذور العرضية. دونك في هاد الديسان راح تفهموا اكثر. هذا هو لا غاسين لي غاسين بيفوتونت. هذه هي يعني هو لا غاسين لا غاسين برينسيبال، وهادو هما دي غاسين سيكوندير. وهذه لا غاسين فاسيكولير يعني ما نقدروش نفرقوا ما بين لي غاسين برينسيبال ولي غاسين سيكوندير، يعني كامل نقدروا نقولوا كامل برينسيبال. وهذه لا غاسين ادفونتيف يعني الجذور العرضيه. يعني عندنا الجذر تاعها برينسيبال يكون هكا، والباقي تاع الجذور ما يجوش تحت، يجوا يعني نامين عرضيين يعني نامين بالعرض. يعني لهنايا هذا الجذر الوتدي وهذا الجذر المتعدد وهذا الجذر العرضي. دونك في جيوتروبيزم بوزيتيف يعني لا غاسين كي راح تنمو هيا لا تغل هنايا راح تنمو لا غاسين هكا سوا بيفوتون فاسيكولي ولا ادفونتيف. اي نوع تاع غاسين راح ينمو للتحت ما راحش ينمو للفوق. دونك هادو هما لي 3 تيب برينسيبال تاع لا غاسين، وراح كاين دي غاسين واحد اخرين راح نشوفهم في فيديو واحد اخر ان شاء الله.